السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ بخير مزيانين. فيديو عملته باستعجال على حساب نتوما كتعرفوا الوقت والو، على حساب الموضوع ده د بلجيكا. خوتي متاسف بزاف و مش غنقول لكم خيبه امل على داكشي اللي وقع. يعني تفاجات انا بيدي، تفاجات لداكشي، هذاك الكلام اللي قالوا وخرجوا الاخبار باللي القانون مختلف كليا. هو القانون كاين، ولكن للأسف القانون طبق على الناس اللي عندها الورق، غير الناس اللي مقيمين في الاتحاد الأوروبي، سواء عايشين في إسبانيا ولا في فرنسا ولا في هولندا ولا في أي دولة في الاتحاد الأوروبي. وعندك الكواغط، يعني يكون عندك الكواغط ديال الأونيون أوروبية ديال الأو إي، ولا يكون عندك لاغرادوراسيون عادية، ولا كان عندك كومونيتاريا ديال الزواج. المهم بحال هيدا الوراق ولا هادوما، تكون عندك الاقامه الدائمه، خصوصا الاونيون اوروبيه. الا كنت عندك اونيون اوروبيه يعني تقدر تخدم بلجيكا، يعني تجيب كونترا فايته 3 شهور، فايته 90 يوم، من حقك تبر الاقامه، ومن حقك ملي تسالى لك ديك الكونترا تجدد عاوتاني ويعطيوك الاقامه ديالهم، وفي نفس الوقت كتحتفظ للاقامه ديالك. المهم يعني خيبه امل، حنا بغينا زعما يحلوا الاوراق على حساب الناس اللي ما عندهاش الكواغط الدوله الريقات ديالها، ويسهل عليها ربي حتى هي. ايوا للاسف يعني الخبر اللي كانت نقلاتو ديك الجريده ديال فلامان هي اللي كانت نشرت ديك المقال وداك الشيء. يعني حنا شفنا الخبر، كنا كنتمناو زعما يحلوا الاوراق. انا نكذبش عليك، عندي صحابي تما الاخوان، حنا كنتاسفوا لكم عاوتاني على حساب داك الفيديو. يعني انا نزلت الفيديو يعني كنت عندي واحد الفكره، وكنت كنتمنى يحلوا الكواغط، ولكن للاسف القانون مطبق على الناس اللي عندها الوراق ديال 5 سنين ديال الاقامه. المهم اخوتي، بالنسبه للبنادم اللي ما عندوش الاقامه الدائمه ديال الاونيون اوروبيه، من حقه يطلبها على حساب اذا كان خدام وعندو الخدمه وعندو 6 النومينات، كيمشي للغوفيرنو مكتب الهجره، كيقدم ديك 6 النومينات الاخرى، لاس اولتيماس 6 نومينات، وكونتراتو ديال الخدمه ديالك. عندك الوراق 5 سنين، بغيتي تشبر الكارطه ديال الاونيون اوروبيه، كتمشي تجددها، ملي تمشي تجدد ولا في نفس الوقت ملي بغيتي تبدلو انت عندك الوراق، مثلا عندك 6 النومينات الاخرى وكونتراتو ديال الخدمه، وكتدفع وكتبدلها، وهذاك من حقك تخدم بها بلجيكا ولا في اي دوله في الاتحاد الاوروبي اللي داخله في اونيون اوروبيه. المهم اخوتي، حنا كنتمناو هاد الحكومه الجديده ان شاء الله اللي غيحل، اللي غتبدل في شهر 5، يطبق شي قانون. ما تقدرش تعرف واحد الحاجه اللي نقدر نقول لكم، يعني بنادم ما يفقدش الامل، يعني بنادم لا بغى يدفع يجرب، المهم يشوف، يسقسي مساعد اجتماعي، يمشي يسقسي في الكوبيرنو، يدخل اي مطعم عندك الحق تدخل له، واخا ما عندكش الكواغط، سقسي محامي. المهم بنادم يحفر ينبش، فهمتي؟ يعني ها هو غيتبدل الحكومة إن شاء الله، وما نعرف ما تعرفش. وفي نفس الوقت دابا حاليا بنادم ما عنده شي كواغط، ودبر كونتراتو أخوتي، غيتوكل على الله، يعني دبر كونتراتو ويمشي يدفع يجرب حظه، يمشي عند محامي يشوف محامي، المهم ما يفقدش الأمل، ما تعرفش، فهمتي؟ المهم تينا غير السبب والكمال على الله. وهادشي اللي كاين اخوتي، وهاد الفيديو بغيت نعملو غير دابا غير لا غفله. المهم كيما هضر واحد البرلماني كتسمى في اخوتي، كيما هضر داك البرلماني وقال بلي الكواغط ما كاينينش، يعني القانون مطبق على الناس اللي في الاتحاد الاوروبي وعندهم الكواغط، ولكن قال واحد الهضره مزيانه اللي عجبتني بزاف. يعني اي شركه بلجيكا من حقها تجيب شي واحد مثلا محتاجه فيه في داك الدومين اللي باغاها هي، ولكن طبعا كاين شروط، يعني كيطلبوا شروط، يعني داك الشخص اللي غتجيبو خصو يكون عنده الدبلوم، خصو يكون يعني مخشي في الدومين اللي باغي انت. يعني هذه الفكره مزيونه، هذه يعني بنادم بغى يجيب شي واحد، شي شركه بغات تجيب شي واحد بكونترا مثلا من المغرب ولا من باكستان ولا باي دوله، راه عندها الحق تجيبو بالكونترا، تجيبو حاله بحال اي دوله، تجيبو بكونترا، شنو ديك خانه خصو يجيب بالدومين ديالو بالدبلوم ديالو. طبعا عندهم شروط، يعني تعمل لك السيغورو مسائل، هذه فكره مزيانه. والصراحه كما هضرت عاوتاني داك اللي دخل في مجلس الشيوخ عاود قالت الوراق ما كاينينش. المهم اخوتي، مادام قالوا ما كاينش الوراق، المهم بنادم ما يفقدش الامال،
وباجا باقي ان شاء الله مازال الحكومه جديده ويكون خير ان شاء الله، وكنتمنى يعني يصلحوا الوضعيه ديال المهاجرين تما، على حسب الناس كاين الناس اللي جايبه 15 سنه وما عندها شي كواغط. المهم هما كانوا حلوا في 2009 وكانوا تشمتوا بزاف الناس والله العظيم، كاين الناس بولاده تشمتت يعني خوفوهم باللي ما كاين والو، شحال من واحد مشى تما وبقى كيستنى وما كاين والو. المهم اخوتي بالنسبه لي دبر شي كونطرا بغى يدفع يتوكل على الله، ما يبقاش يسمع لهضره بنادم، راه كاين بنادم ما يبغي لك شي الخير. حنايا الا عملنا شي حاجه كنت ماشي كنعملوها باش نخلقوا اشاعات ولا كنبغيو زعما ندخلوا مشاهده ولا ندخلوا فلوس احنا بالعكس حنايا عايشين هنا يعني كنتمناو الخير لاي واحد، ولد بلادك نتمنى الخير لولد بلادك كل ما تتبنى شي واحد اخر. وواحد الحاجه كنشكر داك الناس اللي علقوا عملوا التعليقات في ديك الفيديو ديال بلجيكا، يعني كنحترم تعليق اي واحد سواء خسر الهضره ولا قال شي حاجه عاديه، وما على باليش بنادم فهمتو، ما على باليش بنادم اللي كيتفرج فيا وكيقطع فيا فهمت. شحال واحد كيشوف دي الفيديوز ديالي وحاسس عليك وحاديك وكيتلاقاك في الزنقه السلام كدا كدا، ومن بعد كي لوك لوك لوك. انا ما على بالي حتى شي واحد، حتى واحد ما كيدخل عليا القفه، ما على باليش كاين بنادم كيتلاقاك وكدا وكدا وانتم عارفين. المهم الله يديم اخلاق، المهم على بالي حتى شي واحد اللي كيخسر الهضره حياتك هذا. بغيتي تشوف فيديوز ديالي شوفهم، ما عجبتك شي ما تشوفهمش، وعارفك كتشوف الفيديوز ديالي ومقروص خصك تشوفهم. المهم اش ديما تعاود، المهم على باليش بنادم فهمتوني. المهم اخوتي من دابا فوق تبقى تشوفوا غير المواضيع فلوكات وكل شيء، المهم حنا معاكم حاضرين دائما، وما على باليش بوزب اللي كيخسر الهضره ولا تابعني. المهم عجبك الفيديو شوفه، ما عجبكش ما تشوفوش، ولا زول داك الجرس ولا داك الديزلايك ولا عمل اللي بغيتي، ما كيهمني حتى شي واحد اللي كيخسر الهضره فهمتوني. هذا اللي صيفط لي شي كومونتير بغيت نجاوبو فيه غنجاوبو فيه، ماشي مجاوبتو شي يعذرني يعني، ماشي شي حاجه اللي فهمتوني. المهم خليكم مع الفيديو ديال داك البرلماني اللي هضر في مع جريدة اخبار المهاجرين، وشكرا داك القناة هذاك زعما جابت الخبر صحيح وتبارك الله عليهم داك الناس خدامين. المهم اخوتي خليكم مع الفيديو، واللي عجبو الفيديو يدير لايك، واللي ما عجبوش يديزلايك، انتم عارفين ما غنقول لكمش، انا ما كناكل والو من يوتيوب الحمد لله خدام، وما خصني حتى شي خير، وما على باليش بنادم اللي تيخسر الهضره او لا تابعني، واللي تابعني راه تابع راسه ما على باليش به، حتى واحد ما كيدخل عليا قفه. والناس اللي كتعرفني كتعرفني، والناس اللي كل واحد والعقليه ديالو، ما عنديش على بنادم انا فهمتوني، حتى واحد ما كيدخل عليا قفه قلت لكم. المهم اخوتي كنتمنى يعجبكم الفيديو، وخليكم مع الفيديو هذا اللقطات هذه، والسلام عليكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله نهار 13 شهر فهاد الشهر ان شاء الله، فلوق جديد من فيتوريا ان شاء الله، يكونوا فيه مواضيع يكونوا فيه شي مشاهد مزيون ان شاء الله. المهم اخوتي تهلاو في راسكم والسلام عليكم. Viser les personnes en situation irrégulière. Et donc, je veux que les choses soient claires. Il n'y a pas de régularisation prévue début 2019. Alors, en خاص تكون الحاجه تكون واضحه. الان هذا القانون الاوروبي اللي غادي يطبق هنايا في بلجيكا في الجويه في لا ريجون بروكسلواز في لا ريجون والون في لا ريجون فلاموند، غادي نقولوا لانتيغي دو سي ترانسبوزيسيون دو سي ديريكتيف سي دو سامبليفي، غادي يسهلوا الامور للناس اللي عايشين في اوروبا اللي غادي يبدلوا البلاد ويجوا يخدموا في بلاد اخرى. فقط ما كاينش شي افتتاح الكواغيت اللي غادي يكون في البدايه ديال 2019، حاجه خاصها تكون واضحه. حنا عشنا هذه المرحله في 2009، خصكم تعرفوا بان في 2009 واحد العدد الناس مع الاسف الشديد اللي ما كيحترموش هاد الناس اللي ما عندهمش كواغات كيهموا ولا كيهزوا هذه الفرصه باش كيكذبوا على الناس، كيبيعوا الكونترا ديال الخدمه بعد المحاميين اللي كيكذبوا كيقول لك غادي نعاونكم نشبروا كواغات باش غير يضحكوا على الناس ويضحكوا على عباد الله. انا نقول الحاجه تكون واضحه، ما كاينش الفتح الكواغات في 2019، الان ما كاينش الحكومه اللي تقدر تاخذ هذه المسؤوليه الان في هذه الساعه هذه، ولا كتب الله سبحانه وتعالى في الشهر 5 في 2019 وتبدلت الحكومه، ممكن غادي يكون في البرنامج ديال الاحزاب اللي مفتوحين على لا ريغولاريزاسيون يفتحوا يطلبوا
كما العدني في بلجيا كل تقريبا كل 10 سنوات كيفتحوا الكواغد. الان في هذه البدايه 2019 ما كاين حتى شي حاجه اللي موجوده في فتح الكواغد. الله يجزيكم بخير وشكرا. السلام عليكم سي احمد. عليكم السلام ورحمه الله. واش هذا الموضوع هذا تيخص حتى المغاربه اللي يقدروا يجوا من المغرب ويلقاو كونطرا هنايا واش يقدروا يخدموا في العمليه هذه ولا لا؟ الان خصكم تعرفوا بان السياسه ديال العمل في بلجيكا الجويات هما اللي كياخذوا القرارات، وكاين واحد القانون اللي كيسمح ان اي شركه اللي محتاجه بشي واحد اللي ما كنسيبوش في صحه الخدمه، الناس اللي كيطلبوا الخدمه مثال اللي كيعيطوا له باللغه الفرنسويه لي فونكسيون كريتيك لي انجينيور سيغتان فونكسيون تري تري سبيسياليزي بحال لي سودور بحال لا كونستركسيون toute une série de domaines techniques. احسن حاجه انسان يمشي سيت انترنت ديال اكتيريس هناك في بروكسل ويشوف يكتب لي فونكسيون كريتيك. في لي فونكسيون كريتيك كاين بليزيور ديزاين دومبلوا اللي يقدروا اي شركه تقدر تطلب الخدام واخا يجي من المغرب ولا يجي من اي بلاد. خص غير الشركه تعمل طلب بالبيرمي ديال الخدمه في لي فونكسيون كريتيك. كاين شروط، شروط ديال المدخل المادي وكاين شروط ديال لي ديبلوم، ولا الناس اللي عندهم ديك الكفاءات وعندهم ديك لي كونديسيون يقدروا يجيو يخدموا هنا في بلجيكا. بحق داكشي محدود قانونيا ماشي امر سهل. خص الشركه تعمل طلب دو بيرمي الخدمه واخا يجي من المغرب ولا يجي من اي بلاد ان شاء الله. كونسيرنون سيت لوا 2011/98/CE est-ce que ça concerne aussi les marocains les diplômés marocains qui peuvent venir du Maroc soit ils viennent du Maroc soit ils viennent de notre pays européen mais c'est des marocains qui n'ont pas la nationalité mais ils ont que la résidence est-ce que c'est possible qu'ils viennent ici en Belgique pour avoir un poste de travail ici en Belgique mais il s'agit absolument pas faut pas mélanger les choses ce n'est pas une régularisation n'importe quel citoyen extra-européen qui habite que ça soit en Europe ou même en dehors de l'Europe qui possède un certain nombre de diplômes ou de compétences ou de qualifications spécifiques, il faut savoir que les régions, et la région bruxelloise en l'occurrence, recherchent chaque année un certain nombre de travailleurs qu'on n'arrive pas à trouver sur le marché de l'emploi. Parmi les chômeurs qui sont à la recherche d'un emploi, nous ne trouvons pas ces profils. Et donc il est tout à fait possible à n'importe quelle entreprise qui peut trouver un profil, que ce soit au Maroc, que ce soit dans un pays européen, ou que ça soit n'importe quel pays du monde qui répond aux critères, que ça soit de qualification, mais aussi la capacité de l'entreprise de pouvoir payer le salaire qui correspond à la législation, peut obtenir un permis de travail, comme je l'ai dit, sous certaines conditions, et venir travailler ici en Belgique, évidemment. Donc, dans ce cas, c'est possible pour un Marocain, par exemple, ingénieur ou infirmier qui est au Maroc, s'il trouve un contrat ici en Belgique, possible qu'il rentre dans cette loi-là? Tout à fait. Nous avons chaque année pas mal d'infirmiers qui viennent du Maroc par exemple qui obtiennent un titre de séjour grâce à un permis de travail qui est demandé par un hôpital. Vous avez des hôpitaux qui sont en pénurie d'infirmiers ou d'infirmières qui font venir des profils comme ceux-là, des infirmiers et infirmières diplômés bien évidemment, dont le diplôme doit être reconnu. L'hôpital fait la demande de permis de travail et celui-ci, une fois que celui-ci est octroyé, le travailleur ou la travailleuse peut venir travailler ici en Belgique bien évidemment. Qu'est-ce que vous pouvez dire aux gens, aux des personnes sans papier qui sont ici en Belgique, soit au Maroc, qui achètent des contrats à 4 000, 5 000 euros pour trouver un emploi ici? Donc moi je leur demande évidemment d'abord de faire très attention, de ne pas céder au chant des sirènes, de ne pas se laisser manipuler. Il y a énormément d'escrocs, il y a énormément, je l'ai vu, j'ai accompagné des centaines de personnes en 2009 et en 99 dans le cadre des précédentes régularisations. Chaque fois qu'il y a une rumeur comme celle-là qui circule ou qu'il y a une opération de régularisation, vous avez malheureusement des gens malhonnêtes, que ce soit des responsables d'entreprise, que ce soit des personnes, des entremetteurs qui arnaquent, qui escroquent. Et il ne faut vraiment pas hésiter à les dénoncer, ainsi que des avocats qui profitent de cette situation, une espèce de fait d'aubaine pour réclamer des sommes d'argent parfois importantes à des personnes qui n'ont aucune chance d'être régularisées. C'est important de le dire. Donc les personnes qui sont ici, je les invite à s'adresser à des associations spécialisées. Je pense ici à Molenbeek, au SAMPA, qui se trouve au 15 rue Comte de Flandre. Je pense au CIRE, qui est spécialisé dans tout ce qui est droit des étrangers. Et je pense aussi à Démocratie Plus, qui se trouve rue des Deux Églises, à Bruxelles-Ville. Il est important, je pense, d'être relativement vigilant, d'aller chez des associations, se rendre auprès d'associations spécialisées qui conseillent gratuitement les personnes, qui peuvent les aider, les accompagner dans leur démarche. Mais d'être vraiment prudent, de ne pas céder au chant des sirènes. Les personnes qui font des propositions malhonnêtes, il ne faut pas hésiter à les dénoncer. Et lorsque vous avez affaire à des avocats véreux qui donnent des mauvaises informations ou qui profitent de la faiblesse des personnes, il ne faut pas hésiter non plus à les dénoncer à l'ordre des avocats afin d'éviter ce genre d'abus. Voilà, pour conclure, je voudrais souhaiter à tout un chacun
toutes les personnes issues de la communauté marocaine, mais bien au-delà, une bonne et excellente année, que cette année 2019 soit une année où on solutionne tous les problèmes des uns et des autres, que ce soit une année de bonheur, une année de paix surtout.